السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير. اليوم غادي نشارك معكم واحد البلاطو ديال الحلوى منوع. غنبداو ان شاء الله بالصابلي. نذكر لكم المقادير. عندي هنا تقريبا واحد نص كيلو ديال الدقيق، كاس ديال الزيت، كاس ديال سنيده، جوج بيضات، 120 غرام ديال الزبده. غادي نديرو الزبده في واحد الاناء باش غادي نخدموها مع سنيده. بسم الله. نحاولوا ندخلوا السنيده في الزبده حتى تدخل فيها مزيان، عاد غنضيفوا المكونات الاخرى. من بعد ما دخلنا سنيده في الزبده كنضيفوا الزيت. كنحاولوا بنفس الطريقه حتى كتدخل الزيت مع السنيده والزبده. من بعد ما دخلنا الزيت مع الزبده وسنيده كنضيفوا البيضتان ديالنا. هانتوما شفتوا القوام ديالهم كيفاش ولا. عاد كنبداو نضيفو الدقيق. تما انا عندي 6 كيلو تقريبا، ما نقدر نكملها نقدر ما نكملهاش على حساب كنبقى هكا حتى كتجمع لي الصابلي ديالي. هو القوام ديال الصابلي ديالنا من بعد ما كملتو كيكون على هذا الشكل هذا. داك نص كيلو كملتو جاني هو هذاك مع هذا القياس اللي عطيتكم. غادي نقسم العجينه على جوج وغادي نكهها. وحده غنكهها بنكهه الكراميل، وحده غادي نكهها بالنكهه ديال الحامض. نتوما غتنكهوا باش ما بغيتو، كيبقى اختياري باش نتلاقاو باش نشكلوهم. انا غنقسمها على 4، غير غنكهها 2 مرات. ها هو العجينه ديال الصابلي نكهتها. دابا غادي نبدا نشكلها. قسمتها كما قلت لكم على 4 حيت غنصايب 4 ديال اشكال الصابلي. غادي نبدا ان شاء الله باش غادي نشكلها. غادي نرش سطح العامل بالدقيق. وغادي نبدا كنطلقها. كندير هاد البلاستيكه من الفوق باش ما كتلصقليش في الدولاب، كنطلقها مرتاحه.
اول مرشم غنبداو به هو هذا. كنغطسوه في الدقيق. كنجيبو لاطا مفرشه بورق السلفوريزي وكنبداو كنحطو فيها الصابلي ديالنا. كنستفو حتى الاخر، عاد كنحيد هاد الزوائد اللي من الداخل هادو حتى الاخر. كنجيب واحد الموس رقيق وكنحيدهم. كنستمروا على هذا الشكل هذا حتى كنكملوا الصابلي ديالنا باش نصايبو ندوزو لشكل اخر. من بعد ما كملنا الصابلي ديالنا استفناه في اللاطه، دابا غادي ندوزو لشكل اخر ديال الصابلي. غادي نشدو العجينه على هذا الشكل هذا، غادي نديرو فيها النوازيت، غنعجنوها نديرو فيها النوازيت بحال هكا، نغرسوه فيها على هذا الشكل هذا. غادي نحاولوا يتغرس فيها مزيان، من بعد نطويوها وغادي نجوريوها. من بعد غنديروها في الكونجيلاتور حتى تشد راسها مزيان. نحاول نشكلوها باش تجينا على شكل مربعات، نديروها حتى تجمد، عاد غادي نقطعوها باش نشكلوها على هذا الشكل هذا. طلقنا العجينه الشكل الثالث، دابا غادي نبداو نرشموه بهذا المرشم هذا. دابا هذا الشكل الثالث بقى لنا واحد الشكل. كنديروا هاد الطبقه الاولى وكنديروا عليها هاد الورده. من بعد ما كملت الصابلي ديالي في التشكيل غادي ندير ليه النوازيت، غنزوقو بالنوازيت. كل حبه غنغرس فيها النوازيطه او البندق. غندوزو دابا للشكل الرابع. ندوزو للشكل الرابع، غنديرو هاد المرشم هذا ديال الخميسه.
كنستمروا على هذا الشكل حتى كنكمل القياس اللي بغيت. كما قلت لكم هذا بلاطو مشكل فيه 4 صابلي و3 اشكال ديال اللوز. كنستمر حتى كنكمل هاد العجينه اللي قدامي. من بعد ما كملت الصابلي ديالي في التشكال دابا غادي نديرو في الفران باش يطيب على عافيه مهيله، ونتلاقاو باش نزينوه ان شاء الله. الصابلي ديالنا اللي درنا فيه النوازيط من بعد ما جبدناه من الكونجيلاتور غادي نحاولوا نقطعوه على هذا الشكل هذا. هو مازال ما جمدليش بزاف لانني انا زربانه به. نتوما تخليوه يبات ليله كامله غيجيكم ساهل وغيجيكم حسن. قطعتها بالسلوفان. كما قلت لكم انا مازال ما جمداتش معايا مزيان، يعني ما خداتليش القياس اللي بغيت، خداتليش القياس اللي بغيت في هذا باش تجمد. يعني خصها تكون كارمه باش كتجي على الشكل اللي بغيتو. كنحاول نبسطها شويه باش ناخذ القياس اللي بغيت فيها، وكنبدا كنستف في اللاطه. كنرش شويه بالدقيق، من بعد كندهنها من الفوق بالبيض باش كنثبت. كنحاول نعطيها الشكل نصف دائره بحال هكا. كنستمر هكا حتى كنكمل القطع اللي عندي. من بعد ما شكلت الصابلي ديالي غادي ندهنو بالبيض مخفوق باش كنثبت داك النوازيط. كما قلت لكم غتخليوه يبات ليله كامله في الكونجيلاتور، عاد كتقطعوه باش كيسهل عليكم تشكلوه. انا عذبني بزاف لانه ما جمدليش، ما كانش عندي الوقت، ما خليتوش يجمد، عذبني باش شكلته. يعني الا خليتوه يبات ليله كامله في الكونجيلاتور ما غتحتاجوش كاع تشكلوه، غتقطعوه وتستفوه صافي. غتقطعوا القياس اللي بغيتو غادي تستفوه. غادي نديروه في الفران يطيب ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا الشكل النهائي ديالو. دابا غادي ندوزو باش نصايبو حلوه ديال اللوز. الصابلي كملناه في الطياب حتى نتلاقاو باش نزينوه. دابا غنصايبو حلوه ديال اللوز. عندي هنايا العجينه ديال الحلوه ديال اللوز فايته شاركتها معكم في 3 ديال الشكيلات ديال اللوز. عندي هنايا تقريبا عجنت واحد الرابعه ديال الدقيق. عندي قريصه ديال المسكه الحره، نكهه ديال الكراميل. عندي هنا 4 كاس ديال الماء زهر. عندي 21 غرام ديال الزبده. عندي هنايا الدقيق باش غادي نطلق لاباط. عندي هنايا نص كيلو ديال العقده ديال اللوز. دابا غادي نقسموها باش غادي نكهوها. وحده غادي نكهوها بالكراميل، وحده غنكهوها بالمسكه الحره. غادي نديرو داك العقده ديالتنا كامله هنايا، غنديرو عليها الزبده وغنديرو عليها ماء زهر وغادي نخلطو. عاد غادي نقسمو باش غادي نكهو بالمسكه الحره وهذا والنكهه ديال الكراميل. من بعد ما خلطتها مزيان غادي ناخدها، غادي نقسمها على جوج وغادي نكه وحده. كنخلطوها مزيان حتى كتدخل فيها النكهه ديال الكراميل.
من بعد كنحيدوها وكنجيبو الشكل ثاني، كنزيدو عليه المسكه الحره، كندلكوها مزيان حتى كتدخل فيها المسكه. صافي كنجمعوها باش كندوزو نشكلو الشكيله ديالنا ديال اللوز. كنبداو نطلقوا لاباط باش نبداو بالشكل الاول. كنطلقوها رقيقه بزاف، يكون السمك ديالها رقيق. كنبدا كنرشم بمرشم مربع، بعد ما سرحنا العقده ديال اللوز ما بين جوج بلاستيكات نقطعو. نحطو على ديك لاباط اللي سبق لينا ورشمناها بالمرشم، نفس المرشم. نجيبو دابا نغطيوه مازال خاصني شي حبات غادي نزيدهم. كنجيبو المربع بحال هكذا، كنضغطوه بالصبع في الوسط، كنبسطوها مزيان شويه جنيبات بحال هكا على هذا الشكل هذا. كنجيبو البيض مخفوق، بيضه مخفوقه كندهنو، كنردو بحال هكذا، من بعد كنشدو بحال هكذا، كنحاولوا نعطيوها شكل دائري. كنجيبو طلقت لاباط ديالي، دابا غادي نبدا نقطع اشرطه باش نصايبو ان شاء الله الكعبه. غادي نبدا كنشكل الكعبه. على هذا الشكل هذا كنقطعو بالجراره. كتجي الكعبه ديالنا على هذا الشكل هذا. ما غادي ننقشها ما والو، نخليها هكا سامبل. فايت لي صايبت معكم الكعبه منقوشه، هاجي غنخليها هكذا. غادي نستمر هكا حتى نكمل. غنزيد معكم هذه وانا غنستمر بنفس الطريقه حتى نكمل كاع العجينه اللي عندي. صايب القياس اللي بغيت كيف ما قلت لكم. غادي نصايبو بلاطو
على هذا الشكل هذا. غادي نستعمل بنفس الطريقه تنكمل اللوز اللي عندي، العقده اللي عندي. الا كانت كتلصق لينا كنديروا يدينا، نغبروا يدينا بالطحين بالدقيق. من بعد ما كملنا الكعبه ديالنا كتجي على هذا الشكل هذا. غادي ندوزو دابا للشكل الثالث اللي هو سرحنا لاباط ديالنا وغنقطعوها بهذا المرشم دائري. كنجيبوا العقده ديال اللوز كنغلفوا بها على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا معنا. كنجيبوا قرقاعه، نصف ديال القرقاعه كنضغطوا بها هكا على هذا الشكل، كتعطينا هذا الشكل هذا. كنستمروا بنفس الطريقه حتى كنكملوا لاباط اللي عندنا والعقده اللي عندنا، الكويرات اللي عندنا ديال العقده. كنجيبوا قرقاعه كنغرسوها فيها على هذا الشكل هذا، كتجي بحال الشكل ديال السليله. ساهل وزوين، منظر راقي وزوين وسهل. كنستمروا بنفس الطريقه حتى كنكملوا هاد الحليوات ديالنا كاملين. من بعد كنخليوها تبات ليله كامله اولا 6 ديال السوايع الا كنا تربانين باش كتنشف لينا، باش ملي كطيب ما كتحلش. غادي نخلي الحلوه ديالي تبات ليله كامله تتنشف ليا باش نطيبها، ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا ديال اللوز والفينيسيو ديال الصابلي. كندهنوا هاد الجنب بالبيض، من بعد كنطويو على هاد الشكل هذا. كنجيبوا هاد لي فخوي كونفي كنخشيو على هاد الشكل هذا، نديرو شويه الدقيق باش ما تلصق ليناش. كنعاودو بنفس الطريقه كنضغطو في الوسط بحال هكذا، كندهنو بالبيض. بنفس الطريقه كندهنوا الحاشيه بالبيض، كنجيبوه بحال هكذا. كنحاولوا نضغطوا عليها مزيان باش تثبت لينا. كنستمروا بنفس الطريقه. صافي كملنا هذا الشكل. غندوزو دابا للشكل الثاني. ها هما كيفاش كيجيو على هذا الشكل هذا. دابا بدينا كنفينيو في الصابلي ديالنا. سبق لي وصايبت هادو، غادي نصايب معكم هاد الحبات اللي بقاو ديال الخميصه. كندهنوا بالكونفيتور
وكندوزو في هاد الجنجلان بيض مخلط مع الملمع ذهبي. هاد الملمع هذا المهم مبقاش عندي هنايا، المهم ملمع ذهبي كتخلطوه مع جنجلان بيض باش كيعطيني ديك اللمعه. كنبقى ندوز، كندهن بالكونفيتور وكندوز في الجنجلان. حيت الفيديو طويل ما بغيتش نطول بزاف، داكشي علاش بغيت نختصر نصايب معكم غير شي حبات قلال باش نسربي. عندي هنايا الكونفيتور خلطته مع النكهه ديال الفريز. نمشيو على هذا الشكل هذا. غادي نستمر حتى نكمل كاع الحبات اللي عندي باش نتلاقاو ان شاء الله باش نفينيو الشكل الاخرين. بنفس الطريقه كندوزو للصابلي الثاني، كندهن بالكونفيتور وكنرش بالشكيلاط. هاد الحبات ديال الشكلاط بيض وكحل كما قلت لكم. التزيين كيبقى اختياري، تقدروا ديروه الا بغيتو ديروا اللوز ايفيلي، ديروا اللوز هاشي، ماشي مشكل. التزيين كيبقى على حسب الموجود. كتجي على هذا الشكل هذا. كناخذوا كندير يدي في هاد الطويصه اللي فيها الملمع الذهبي، كندوز على هاد النوازات باش كتعطي هاد اللمعه هادي هكا. كندهن وكندير الشكلاط. بالنسبه لحلوه اللوز من بعد ما نشفات ليا، بقات 6 سوايع نشفات، راني درتها في الفران كطيب. ما بغيتش نطول الفيديو داكشي علاش ما وريتكمش. من بعد ما نشفات ليا ثقبت الكعبه من التحت سبق لي ووريتكم الطريقه في الفيديو الاول ديال حلوه اللوز. عفوا كندير يدي في الملمع، كندوز على النوازات على هذا الشكل هذا باش كيعطي ديك اللمعه. كنحاول نعمر كاع الفراغات باش الصابليه تكون مفينيه مزيان. اشكال بسيطه في نفس الوقت زوينين في المنظر وفي المذاق. ويلي كندوزو دابا للشكل الثالث. هنايا درت 2 معالق ديال الكونفيتور مع معلقه مع شويه ديال النكهه ديال الشكلاط والنكهه ديال الكراميل. كنستمروا هكا حتى كنكملوا. كملت هاد الصابلي الثالث ديالي في التزيين. كيجي على هذا الشكل هذا. زدت ليه حبيبات ديال الشكلاط وزوقته بلاكاجون. بالنسبه لداك الشكل ديال النوازيت ها هو كيجي على هذا الشكل هذا. من بعد ما طاب دهنته بالناباج من الفوق. دابا غندهنو بالكونفيتور من الجناب ومن الظهر ديالو باش غادي نغمسو في اللوز ايفيلي على هذا الشكل هذا. يجي هكذا من الجناب ومن الظهر ديالو، يجي على هذا الشكل هذا. غنستمر حتى نكمل هاد الحلوه اللي عندي كامله باش نتلاقاو ان شاء الله نستفوهم في البلاطو ونشوفوا الشكل النهائي ديالهم كيفاش كيجي.
هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالتي من بعد ما كملتها في الفينيسيون وستفتها في البلاطو. بالنسبه لحلوه اللوز دهنتها بالناباج ودرتها في الكويغطات. نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. ما تنساونيش الى عجبتكم الحلوه ما تنساوش ديروا لايك وتفعلوا الجرس. شكرا لكم، خليتكم على خير.